لو سمحت ارفع ايدك. قل لي شو المطلوب؟ خير، شو بدك؟ في شي غلط جيفان؟ شوريا، في عندي إحساس إنه في شي مو منيح عم يصير. يا أخي استعجل شوي لو سمحت. الحقيقة نحن كنا ناطرينكم. شوفوا عملنا كل الترتيبات لنرحب فيكم. لك عمي، انت ليش مستعجل؟ نحن كمان بدنا ناكل، بدنا نشوف مهك وشوريا شو عملوا. ما تربيتوا من قتلة نسوان عيلتنا امبارحة؟ وهلأ شوريا رح يوصل. بنصحكن انكم تمشوا وإلا ما رح تنفدوا من العقاب أبداً. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.